أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات صندوق الإسلام. النهاردة حلقة خاصة هنناقش فيها مخطوطة برمنغهام التي تم العثور عليها أو اكتشافها في جامعة برمنغهام، والتحليل المبدئي لهذه المخطوطة أثبت أنها ما بين سنة 568 ميلاديا و 645 ميلاديا، أي إما سنتين قبل ميلاد الرسول أو سنة بعد تولي عثمان بن عفان الحكم، أي أنها بكل حال من الأحوال أقدم مخطوطة متاحة للقرآن في عصرنا، حتى مخطوطة قبل جمع المصحف، لأننا نعرف أن عثمان بن عفان جمع هذا المصحف ما بين سنة 653 وحتى مماته اللي هو 656. إذن هذا التحليل يطرح احتمالات كبيرة جدا، إما أنها تكون فعلا من زمن من السنة الأولى لحكم عثمان، وده بعيد جدا لأن ده أقصى حد للمخطوطة، يعني التحليل قال إنها قبل ذلك. أقرب شيء للصواب هيبقى سنة 605 ميلاديا، أي 5 سنوات قبل البعث، أو لو نزلنا قبل كده 568 أي سنتين قبل مولد الرسول، وده طبعا مستحيل من وجهة نظر إسلامية بكل المقاييس. طيب اللي حللوا المخطوطة دي حللوها على أساس عمر الجلد الذي كتبت عليه المخطوطة، الكربون المشع أو الراديو كربون بيثبت عمر الجلد، لكنه لا يستطيع أن يثبت عمر الخط الذي كتبت عليه المخطوطة. إذن كيف نحدد عمر المخطوطة من وجهة نظر فنية وعلمية؟ معنا خبير المخطوطات الأستاذ محمد المسيح. مرحبا بك ضيفا عزيزا على البرنامج أستاذ محمد. حضرتك خبير في المخطوطات، عملت مساعدا لأساتذة كبار في هذا المجال مثل إدوارد جالي وكريستوف لوكسمبورغ، وعملت مع مايكل جروس. النظرة الأولى لمخطوطة برمنغهام من وجهة نظر فنية، هل هي أقدم مخطوطة للقرآن كما ذكرت وسائل الإعلام العربية والجزيرة والبي بي سي وسكاي نيوز والسي ان ان؟ كل صحافة العالم قالت أقدم مخطوطة متاحة للقرآن. ما هو رأي الخبير في هذه القصة؟ نعم، هي كانت ضجة إعلامية فقط، لا تمثل الحقيقة، لأن هذه المخطوطة بالذات اللي هي أرابيك 1572 ألف وباء لا يمكن أن تكون أو تعود لهذا العصر، عصر مثلا الصحابة زي ما أذيع في الأخبار. فلأسباب كثيرة احنا نعرف كمختصين أن الكربون المشع هو الكربون 14 لا يعطي تواريخ دقيقة، دائما يعطي نسبة خطأ كبيرة جدا، ما بين 50 سنة إلى غاية 100 سنة. والدكتور فرانسوا ديروش يحذر دائما من القفز حول كل المعايير الأخرى والبدء بالكربون 14، لأنه مثل ما حضرتك قلت أنه يعني قد تعود إلى ما قبل ولادة الرسول، وهذا طبعا مستحيل من الناحية العقائدية. وكذلك يعني أنه قد تكون هذه الرقعة تعود إلى ذلك العصر، لكن رسم المخطوطة لا يمكن أن يكون
يعود لذلك العصر لأسباب كثيرة. ممكن نذكر مثلا منها لو شفنا على الشاشة هذه الرقعة اللي هي الرقعة الأولى من مخطوطة برمنغهام. على فكرة أنه برمنغهام المجموع هذه المخطوطة بالذات اللي هي 1572 فيها رقعتين فقط اللي هي تنتمي اللي تعمل عليها الفحص الكربون 14. هناك 7 رقع أخرى لا تنتمي لنفس المصحف، فهم حطوها بالخطأ في هذه المجموعة. طبعا هذه المجموعة هي من مجموعة المستشرق العراقي ألفونسو من غانا، هو اللي جمعهم في بدايات القرن الماضي. وطبعا هناك جزء من هذا المصحف موجود في المكتبة الوطنية الفرنسية لا بيبليوتيك ناسيونال دو فرانس تحت رقم أرب 328 سي اللي هي أرب 328 سي 16 رقعة. هل هو نفس العمر ونفس نفس المصحف نفس الناسخ هو الذي رسم هاتين المخطوطتين. إذا مخطوطة برمنغهام الرقعتين الموجودتين في برمنغهام الذي تم عليهم التحليل، نعم، أخواتهم موجودين في المكتبة الوطنية في باريس. نعم. والدكتور فرانسوا دي روش عمل عليهم تحاليل، نعم، فنية، وقال أي عمر قالوا؟ هو لم يعطي أي تصريح عن عمر هذه المخطوطة بالذات، ولكن من خلال فحصي شخصيا لهذه الرقع يعني يتبين بوضوح أنها لا تعود لتلك الفترة. طب حضرتك وريتنا دلوقتي رقعة، نعم، حصلت عليها ازاي؟ يعني أنا بدور على النت، نعم، لقيت الريزولوشن بتاعها دايما بيكون ضعيف. انت نعم، انت معاك النسخة متصورة من الأصل، حصلت عليها كيف؟ احنا الدراسات اللي عملناها يعني من 2009 وهي موجودة عندنا يعني إذا المخطوطة موجودة عندك من 2009 نسخة أصلية، نعم، نسخة مصورة من الأصل، نعم، من الأصل يعني، نعم، مش من النت يعني. لا مش من النت طبعا، احنا ما بنشتغلش ما بنستعملش النت. يعني هذه المخطوطة تم تحليلها فنيا من نعم، قبل. نعم. طيب ما هي الدلائل؟ حضرتك ترفض أنها من زمن عثمان. نعم. ما هي حججك على هذا الرفض؟ من بين المعايير مثلا الزخرفة، ونلاحظ بوضوح على الرقعة، فحنشوف انه في زخرفة هنا باللون الأحمر، شايفين؟ طيب يعني معلش، الزخرفة واضح انها مقحمة فيما بعد، لان انا مش شايف مسافة بين نهاية سورة مريم وبداية سورة طه. نعم، لا ارى مسافة متروكة للزخرفة، اذا فهو مؤشر ان هذه الزخرفة الحمراء اضيفت فيما بعد. نعم، صحيح، من الذين زخرفوا. هذا صحيح، ولكن انا اريد الإشارة إلى زخرفة أخرى قديمة أقدم منها اللي هي بعد كلمة ريكزن اللي هي هنا، وهي زخرفة قديمة جدا بنفس الحبر، فبالتالي تكون يعني وجود الزخرفة لم يكن في عصر عثمان بن عفان. طب وش عرفنا؟ ما احنا ما عندناش أي شيء من عصر عثمان بن عفان. يعني ايه اللي يمنع ان يكون كاتب هذه نعم. المخطوطة لا. بالذات بعد نهاية الآية حط، وهذا شيء يعني ما فيهوش مش كيمياء يعني. نعم. يعني ممكن يكون أضافها بس عشان يوري ان الصورة خلصت هنا. نعم. واحنا بما اننا ما عندناش قراءة، ما عندناش يعني مخطوطات مشابهة من زمن عثمان، ان احنا نقول لا في زمن عثمان ما كانش فيه زخرفة. ايش عرفنا؟ ما احنا ما عندناش، ما دي المفروض انها اقدم. نعم. رقعة. نعم. فبما انه هو حاطط في النهاية زخرفة، ممكن يكون ده بالذات ما كانش فيه قانون يعني ان تحط زخرفة او ما تحطش زخرفة. الراجل ده اللي نسخ دي كتب حط في النهاية زخرفة. ايه المعنى؟ نعم. هناك بعض المراجع الإسلامية نعم كالمقنع للداني مثلا تعطي تشير إلى هذه الحقيقة،
وكذلك يعني المقنع للدان يقول أن الزخرفة بدأت نعم، يعني أنه في البداية أنه أول شيء وضع على المصحف هي رؤوس الآية، علامات نهاية الآيات يعني. نعم بالضبط. فكل الزخرفات لم تكن موجودة. وعندنا مخطوطة أو هو مصحف باريزينو بتروبوليتانوس، مخطوطة باريس بنسميها. هي جزء مخطوطة باريس اللي أرب 328 ألف وباء. نعم. فيها في آخر نفس الشيء في آخر السورة لما بيكون في فراغ، يعني ما فيش أي زخرفة، فأي زخرفة وضعت في آخر كلمة في أي سورة فبتكون أضيفت لاحقا، وخصوصا باللون الأحمر. ودائما اللون الأحمر يشير إلى أنه قد أضيف أو مقحم. نعم. لكن في الرقعة معلش أستاذ محمد، يعني نعم. أنا مش شايف إن فيه يعني دليل قاطع. واحد نسخ وحط، هي مش زخرفة، يعني هو مجرد إشارة إن هنا يعني بيملى الفراغ. نعم. شيء منطقي، ما فيهوش يعني دليل كبير ان نعم. هذا الشيء من عصر حديث. نعم. يعني ممكن حتى بما انها المفروض انها اقدم وثيقة تصلنا، الراجل ده بمزاجه كده حط في النهاية نهاية ما هي زخرفة معقدة يعني. نعم. اي طفل ممكن يعملها. نعم. لكن الناسخ كان القصد من وضع هذه الزخرفة القديمة هو انه لا يضيف حد اي شخص في المستقبل أن يضيف كلمة أو شيء آخر. على هذا لكن أنا ممكن أعطيك معايير أخرى. فمثلا نشوف أنه في هذه الرقعة أن عندنا هذه أول سورة طه. نعم. بسم الله الرحمن، حتى احنا شايفين بسم الله الرحمن الرحيم، ويبدو واضح جدا أن اللون الأحمر أضيف فوق اللون الأسود. صحيح. لتحديد أن هذه بداية نعم هذا صحيح. احنا قلنا أنه اللون الأحمر هذه كلمة لتشقى إلا ما نعم. أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. لو شفنا أنه في نقطتين في هذا الموضع لتشقى، فهو محدد أنه دي تاء. فالتنقيط أضيف في عصر أواخر القرن السابع الميلادي، في العصر الأموي يعني. نعم، في العصر الأموي وليس في عصر الخلفاء. هذا من جهة. من جهة أخرى ممكن أقول نفس الشيء، ممكن أقول أن علامات التنقيط أضيفت فيما بعد، ما احنا ما حللناش الحبر. نعم. وممكن نقول أن علامات التنقيط ممكن تكون أضيفت نعم. فيما بعد. ولكن لو شفنا رؤوس الآية أو آخر الآية نعم. في هذا المثال مثلا، نعم. نرى أن هناك نقط بنفس الحبر، بنفس اللون، بنفس الطريقة. نعم. للناسخ أضاف موجودة بين كلمة لتشقى. نعم. برضو ممكن نقول أنها أضيفت فيما بعد. نعم. ولكن هناك مجال واسع بين الكلمتين. أي. كافية لوضع هذه العلامة، بخلاف لو شفنا مثلا بين كلمة على العرش استوى، العرش استوى في فمكان ضيق لا يكفي لوضع مثل هذه العلامة، فبالتالي يستحيل. بس نعم. رؤوس الآي موجود من البداية، يعني أو من أقدم المصاحف، يعني رؤوس الآي موجودة من البداية، يعني النقاط المحطوطة لنهاية الآيات. نعم. كانت من البداية، من أول ما كتب المصحف. نعم. يعني مش علامة إن هي فيما بعد، يعني هذا مش شيء جديد. صحيح؟ نعم صحيح، هذا صحيح.